لا حول ولا قوة الا بالله. منقبة والواي واي والشطيح، وتضل في اللايفات حتى الجوج ثلاثة الليل، وباقا في اللايفات كتهضر مع الرجاله، وراجلها لحيتو قد شنا هي، الراجل ناعس والمرأة تدير في اللايفات. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يتم بقى على خير وصافي وحق الله. لا متسطى مع هاد الناس هادو. انا كيجيني، انا الصراحة كي attirer. عصام دراري. فرح. قول لي فرح، واش تفضلي تزوجي بولد المغرب ولا شي واحد من شي جنسية اخرى؟ انا عندي بحال بحال الصراحه، يعني بحال بحال، كاين مغربي كي من على برا. ولكن كاين فرق كبير بيناتهم. واخا كاين فرق بيناتهم، ولكن كيجيني يعني بحال بحال، اللي بغى الله، هادشي اللي كاين. ولا راجلك فهمتي ما عطاكش الصداق، عادي عندك؟ هو عادي شوية وما عاديش، يعني كيبقى ضروري من داك الشيء الصداق، شوية من الصداق. عندك من اركان الزواج. هادشي اللي كاين، وبنادم حتى الا كان هكا زوين خصو ثاني، فهمتي، يعني بلا من. ولا قلت لك شنو هو النوع الدراري اللي كتبغي انت، اللي كيعجبك؟ زعما النوع واش؟ physiquement ولا؟ انا كيجيني، انا الصراحة كي attirer. شنو هما الدراري اللي كي attirer؟ هذوك اللي هو تيكونوا فهمتي هكا كيلبسوا شوية ديال لاكوست، المهم ما مشرمل ما عميق، هادو هما اللي. يكون بينو وبين. بين وبين. جوج كلمات، فارس احلام. الفارس الاحلام، انا ما عنديش فارس احلام، يعني ما معمراش راسي بالدراري، داكشي باش. المهم شكرا بزاف. مرحبا الله. انا عجبني فاش قال لها ركن من اركان الزواج، على كاين اركان الزواج تاي. يا الزواج، مزوجه. سلام. عليكم السلام. شو سميتك؟ ايمان. منين انت ايمان؟ ورزازات. بلاصة في ورزازات. تابونت بالضبط، تابونت. so قولي لي، شنو هو الحلم ديالك؟ انا الحلم ديالي نكون موديل. صراحة طويلة ديال الموديل. شحال فيك مترو؟ مترو 87. ويلي ولا مني، اللهم بارك اللهم بارك. so دابا عندنا واحد الكارطه فيها خمسة الوان، فيها خضر، احمر، كحل، صفر، زرق. اش من لون تعجبك؟ حمر. حمر. so دابا نحاولوا نجبدوا كارطه، ها هي. شنو هي الحاجة اللي درتيها شحال هادي وكتمنى انك ترجعي وتحيديها، بحال تكنسليها ولا شي؟ يا الزواج، كنت مزوجه، المهم دابا divorce، mais كون رجعت ما نتزوجش نهائيا. شكرا بزاف، بارك الله فيك. هذاك اللي كان مجوج بك هو اللي هنا الله، والله الا هنا الله منك. تيبان ليا انا بعدا ما كنظنش هاد خيتي تكون من ورزازات، حيت الناس ديال ورزازات يكونوا محترمين اصاحبي، ما تمشيش في هاد اللبسه هذا بحال هكا. يعني البنات العيالات ديال ورزازات يكونوا محترمين راسهم اصاحبي، ما تلبسوش بحال هاد اللبسه هذا بحال هكا. فرحان بزاف، وكنشكر القادة ديال فاس ديال الاستئناف اللي حكموا على هذوك الوليدات اللي غنوا داك الاغنية شربي اتاي داكشي كامل، من عامين ردوها ل4 شهور نافذه. فرحان. مزيان، الله سيدي مزيان. تحية كبيرة لهذا البطل الخصم، تبارك الله، هو اللي صيفط لهم المحامي ديالو ولا ترافع عليهم باش نقصوا لهم من عامين حتى ل4 شهور. كان عليهم غير يقرصوا لهم ودنيهم ويطلقوهم في حالاتهم. بصراحة ما داروش شي حاجة نقولوا زعما اللي هادي يستاهلوا لها عامين ديال الحبس. يا ضنايا. حياك الله السيد. هادشي هذا باقي ما كاين منه والو. اللي كاين دابا هو غدا ان شاء الله عندنا واحد partie صعيب contre اسبانيا اللي خصنا نخدموا فيه جميع صينا التحركات. صافي مشينا. يعني خصنا نلعبوا معاهم اللعب سرسب بوت حاجنا بوت، اللي طاح يموت. وبلا شك ان اسبانيا يبغيو ينتقموا منا حيت حنا طيرناهم في المونديال. الحق السيد، هذا ماشي مونديال، هادو اولمبياكوس. يعني الا دوزنا في ال finale نقدروا نطيحوا مع فرنسا اللي هي بلد منظم، وضروري خصنا ننتقموا منهم حيت هما اللي طيرونا في المونديال. بالحق السيد، هذا ماشي مونديال، هادو الاولمبياكوس. فلهذا كنتمناو حظ موفق للمنتخب المصري اللي ما كرهناش يطيحوا معاهم في finale الصراحه. وبلا شك الا طيحنا معاهم في finale حنا معاهم في الترتيب. ومن بعد حنا اللي دينا لهم كاس افريقيا للامم قبل 23 سنه. بالحق السيده، دي ماشي كاس افريقيا قبل 23 سنه، هذه اولمبياكوس. فلهذا كنبغي نرحب بكم كاملين عند عصام سبور وكنقول لكم dépêchez-vous. صافي المعلم، تقصينا، صلاة على النبي، صافي ولينا كنا بنا نلعبوا على الذهب، ولينا بنا نلعبوا على الفضه. شتي انا ما بقيتش غنتفرج في هذا المنتخب مازال ولا المنتخب الكبير. علاش؟ لحين تيفقسوني، كنتفرج انا على الاعصاب ديالي كنبدا نترعد، عرفتي فمي تينشف ليا من الماء صاحبي، حط حدايا قرعه الماء كل ساعة كنجغم منها، ما ودي عليها، وفي الاخر يخسروا. ما بقيتش نتفرج انا في المنتخب صافي، قررت ما باقيش نتفرج في المنتخب لا الكبير ولا الصغير. كيف ما كنت في الاول، ملي تقصينا ديك، ملي خسرنا ديك الساعة في 2004 مع الزكي، من تما قررت ما باقيش نتفرج في المنتخب حتى جا ولد الركراكي، عاد وليت نتفرج فيه. ملي صافي خسرنا وتقصينا في نصف النهاية مع الصبليون، صافي قررت ما باقيش نتفرج في المنتخب صافي. شي حبيبي نقول لك واحد القضية، والله ما كاين واحد في الدنيا هادي لقاها كيما بغاها. هذاك الشيء اللي عندي باغية انت، وهذاك الشيء اللي عندك انت باغية انايا. كاينش في الدنيا هذا شي واحد عنده كلشي. donc حمد الله، حمد الله وشكرو على داك الشيء اللي عندك. حمد الله الا كنحمد الله ونشكرو على كل حال. المهم غير الصحة، الا كان الصحة راه كلشي كاين. ما كرهناش نكونوا بخير ماديا وكلشي، ولكن الحمد لله على كل حال. كلشي صباح يقول لي مالك يا افلاطون، اش طاري، اش واقع، اش كذا اش كذا اش كذا. المهم انا عندي واحد المشكل ماشي كبير، ولكن دير ليا العرقله في حياتي الزوجية. هذا المشكل ماشي مشكل زعما بيني وبين راجلي، ولا شي مشكل زعما فيا انا ولا فيه هو، ولكن مشكل ديال انسان مجهول دخل حياتنا ما عرفناش شكون هو، كيدير فتنة بيناتنا، كيفاش وعلاش وهذا. القضية وصلت للمحكمة، وصلت قضية كبيرة من بعد، وغادا نحط لكم les détails من بعد. الا ما داروش معايا المخزن حل، فراه غادا نخرج، غادا نعاود لكم les détails كاملين. راجلي بزاف ديال الناس بداو كيعايروا فيه، راجلي الله يعمر ليه الدار، كنقولها وكنعاود نقولها، مسكين ما كيادينيش. راجلي شنو نقول لكم، درجه انا الا كنت خاطئه هو كيجي يعتذر، والله العظيم راجلي حنين فيا، دايرني بحال بنته الصغيرة، داير ليا خاطري، ما كيخلي ما يدير ليا. انا وياه ما bien sûr غادي يعتذر ليك وداير ليك خاطرك. علاش؟ حيت كتصير عليه، انت اللي خدامه عليه، bien sûr غادي ليك خاطرك. بيناتنا حتى شي مشكل، كاع ما عندناش مشاكل، ولكن الناس الله يهديهم واحد الجنس حاقد، واحد المرض نفسيا، باغيين يفرتكوا لينا الشمل باي طريقه. انا راجلي ما بغانيش نخرج فيديو، ما بغانيش نقول لكم شنو السبب، ولكن انا لمحت لكم من بعد، وغادا نقول لكم les détails اشنو واقع بالضبط. الناس اللي عايروا راجلي عافاكم ما تبقاوش تعايروا ليا الزوج ديالي، راه درويش. انا البارح صافي كنوصل فيا للحد، صافي بحال تقولوا ما بقيتش قادرة نتحمل، حيت 8 شهور من نهار تزوجنا وهاد الناس كيحاولوا يديروا الفتنة بيناتنا. البارح vraiment طرا واحد النقاش كبير، وصلنا لصافي كنا غادي نفرتكوها. صافي انايا لدرجة انني طفيت تليفوني، ما بقيت باغا نهضر لا مع ماما لا مع خوتي لا مع صحابي لا حتى شي حد، كلشي كيقلب عليا. هزيت حوايجي وزدت واحد المدينة اخرى عند واحد صاحبتي حتى واحد ما كيعرفها، باش مرا مجوجه تخاصمت مع راجلها، طفات تليفونها، هزات حوايجها، مشات لشي مدينة اخرى عند شي صاحبتها. كي جاتكم هادي دابا؟ مرا مجوجه هزات حوايجها مشات لمدينة اخرى عند صاحبتها. عاودتي لا حول ولا قوة الا بالله. اخويا لا ضربات تسونامي ولا البحر في مراكش وبتكون ان ده زايع. والله الا بيتحول البحر لجامع فينا، بنقي ديك الساعة مالي العصير، العافية شي عصير بدات تشربوا نقي المقروضه والقروش لازم كيعوموا. واخويا ولكن راه dommage غادي نكون مسافرة لندن. لا غير تبروشه ناضي. صحة الطوموبيل. هذاك الطوموبيل. 380 مليون. امك يا امك. ما عرفتش يا خويا هاد الناس ملي كيجيبوا هاد الفلوس. صحاب الطوموبيل. ها اللي شرى طوموبيل ب 400 مليون، ها اللي شرى ب 200، ها اللي شرى ب 300، ها اللي شرى ب 500. ما فهمتش انا هاد الناس منين كيجيبوا هاد الفلوس، وتيقول لك كاينه الازمة وما كاين ما يدار والفلوس ما كايناش. وهاد الناس هادي تنزلوا في الحديد، غير كيشروا في الفيلات، غير كيديروا في عيد الميلادات، غير كيديروا في العراسات، غير كيديروا في الحفالي، غير الفلوس تتشاير، غير يغرموا على الشيخات، تخسر الفلوس. ما فهمتش منين كيجيبوا هاد الناس هاد الفلوس وحق الله. هنا الخوت نكونوا وصلنا لاخر الفيديو. الا كنتم من الابطال وبقيتوا حتى للدقيقه هذه، ما تنساوش تخليو لي معكم شي like الفيديو، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، تاكدوا بانكم مشتركين في القناة وفعلين معكم هذاك الجرس باش الا كانت شي حاجة جديدة توصلك انت الاول، باش الا كانت شي حاجة جديدة توصلكم نتوما الاولين. تفاعلوا الخوت مع الفيديو وخليو لي تعليق زوينة ديالكم. تهلاو في راسكم، تهلاو في والديكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.